نهار جديد عاوتاني وغمار جديدة عاوتاني. نتلاقاو مع الصديق ديالنا يوسف. جي ايكيبي. امين بخير. والله تستعندك عندي الشيء. It won't be the same, yeah. I never felt this way, 'cause I want to come back and find my way, and I have to run away. I finally choose, yeah. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. No one disappearing, looking for light. Listen, the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. Every day I still remember when I was really free and all the things I lived. In the midst of the things that I left, I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way, 'cause I want to come back and find my way, and I have to run away. I finally choose, yeah. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. No one disappearing, looking for light. Listen, the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. اخيرا وصلنا الاتخوطات. داكشي اللي درنا من الطريق من باغي لهنا درنا غير في باركينغ باش نقلبوا على بلاصه. صراحه بقينا واحد 2 زور ولاو حنايا كنقلبوا على بلاصه. قضيه فريمون عامره بزاف. وسي يوسف تعصب. صراحه انا اللي تعصب. المهم جوج تعصبنا. كاين هانيه نمشيو نشوفوا اتخوطا، نمشيو نقصيو بعدا هو الاول. راه الا ما كليناش ما كاين والو. لقينا الصف على كاع البلايص ديال الماكله، دونك ما يمكنش لينا ناكلو ونتسناو عاوتاني غنضيعوا الوقت كيف ما ضيعنا الوقت باش نلقاو بلاصه على الطوموبيل. جينا واحد البيسري مغربي بطبيعه الحال، دونك الرجال معانا غنطيبوا عنده داكشي شغلوا عليه. شكرا على ليزيكسبليكاسيون. يعني شحال طلبنا من درجة دابا؟ 1687. مازال باقي لنا شي 3465 درجة، ولكن قربنا. و ميم طون كتستاهل هادي الرياضة حيتاش كنقصيو ميم طون دي برغر و ميم طون كنحرقوهم. مي صراحة كنحرقو لي كالوري. حاجة كامل كتستاهل. شوف
تشوفوا غامرنا بحياتنا شويه. غامرنا بزاف، كنا هكا بين الحياه والموت. كل متنا كنا غنموتوا مزيان، حيت كتشوف واحد المنظر زوين تموت تما كاع تدفن تما. كاين صراحه الطبيعه زعما زوينه بزاف سبحان الله زعما فريمون. هاد لي غوشي لي فاليز كيفاش الماء كيفاش ديك لاكري اللي كتحيد من لي فاليز وكتولي في الماء دوك كتبدل اللون ديال الماء. فريمون داكشي اكسبسيونيل. وشكرا. خليكم مع المنظر هذا. الا بغيتو تعيشوا بحال داكشي اللي كنا عشنا، هادشي اللي كنا كنشوف. ها الموت، ها رجلي، ها الماء. مي المنظر زوين، بيت ما كان المنظر حسن، مي بكثرة الخلعه ما قدرناش نهزوا لاباري. تسلق جبل الثاني. جبل العاصفة. يوسف يجد صعوبات كثيرة مع الأسف بسوء التغذية وعدم ممارسة الرياضة بطريقة اللياقة البدنية ضعيفة. توازينة. اللياقة البدنية ضعيفة وبغى يلعب معانا نهار الحد. هو يوسف مسكين عيا. احنا وصلنا للدوزيام غوشي، باقي عاد واحد الخوزيام غوشي دابا الكلها. دابا قرب الكوفرفو مع 6 واصلا باش نوصلو لباريس خص شي 3 سوايع. دابا قربنا 6. المهم خليها على الله وصافي تنشوفو واش غنتشدو ولا لا. الكونكورون ديالي المهم زدنا واحد المغامرة أخيرة الله يستر وصافي. دابا ما عرفتش فين هو الدرون. المهم الدرون مات. هو كنسمع صوتو. هو دابا جاي. صار دخلناه في وسط لافاليز من الداخل من التحت و الى بيردو سينيال. ودابا ما بقينا كنشوفو والو حتى دابا هو راجع نورمالمون. حيت كاين واحد اللعيبه كتسمى كتاشفهوم في لي درون اللي كتخليه بانه الا فقد السينيال كيقدر يرجع بوحدو، كيطلع حتى للفوق وكيعاود يرجع. هو راجع الحمد لله. ما ضاعولناش لا فيديو. ناري حتى راه واحد الخلعه ما يمكنش يحتاج. ديجا مشي لي درون في لابيولغاري بسبب واحد الريح كان جا واحد لافالونس. كنت خايف هذا يمشي له مي بون الحمد لله.
تنساوش تابوناو وديروا ديك لاكلوش. نصيح احسن فلوغر احسن يوتيوبر من فرنسا، هذه هي البدايه ديالو. عجبو واش يعقل عليا وانا ما يعقلش عليا فاش يولي مليونير يدخل الادسنس. فعلوا الجهرات. يلا باي.